البنات هانتوما كتشوفوا ها هما البريوات نتاعنا كي درناهم باش درناهم غير في الفران، طايبين غير في الفران، دهنتهم شوية الزيت والزبده، شركتهم ودهنتهم. هانتوما كتشوفوا كيجيو مقرمشين، كيجيو غزالين، كيجيو مقرمشين غزالين. والطاجين تاعنا ها هو وجد الطويجين تاعنا، وانا وخالتي خدوج غادي نتبرعوا. هو الخبز نتاعي، عجنت الخبز تبارك الله. شوفوا هو الخبز نتاعنا كي داير، الخبز تبارك الله كي كيجي غزال. ودرنا طويجي، درنا غدا مغربي 100%. والخضره نتاعنا هي نفتها بعدا، الخضرة نتاعنا هي بعدا ما كتبقاش في الثلاجة كتخسر، غير كنلوحوها. وعلاش لا الانسان ما يستغش بحال هكا ويدير الحاجة. وانتوما وغدا بسيط، ما كاينش لا شيكي ولا حتى شي حاجة. نتوما ما كنبدل حتى شي حاجة في الحالة العادية نتاعي، انا هكا دائما ما كنزيدش شي حاجة ولا نكلف على راسي شي حاجة باش نوريكم داكشي اللي درت الغدا نتاعي ولا العشاء نتاعي اللي كنشترك معكم. و bye bye عليكم والسلام عليكم. قولي خالتي خدوج bye bye. bye bye عليكم المشاهدين. قولي لهم فرنساويه. Au revoir. Au revoir. Bonjour monsieur, madame. Ça va bien? Au revoir, au revoir. يعني bye bye عليكم، بسلامة، ولا حلقة مقبلة إن شاء الله. دايرين لاباس عليكم، هانية بخير، كي درتو كي دايرين الوليدات، كلشي مزيان. اليوم غادي نقدموا معكم واحد الأكلة، أنا وخالتي خدوج. خالتي خدوج، oui، صباح النور. صباح الخير. ايوا مقدار الصباح شوية ولا والو؟ الحمد لله. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. كي دايرين البنات ياك هانيه، واش كتعاودوا؟ الحمد لله. ايوا قولي قدمي التحية للمشاهدين. صباح الخير عليكم المشاهدين، كصبحتوا لاباس عليكم؟ الحباب كلشي لاباس، لاباس عليكم. احنا نقدكم شي اغنية جبلية. اليوم تقدمي لهم اغنية جبلية ان شاء الله. يلا قدمي يا خالتي خدوج، بداي. يلا يلا. لا لا يا ظنيش مالك لا مالك لا ما في ورماني ولا إلا ظاليش مالك لا واتاني. الله يا غزالي، اش من كلاس واتاني، اش من كلاس واتاني، وسمعت فيا ورميني ولا إلا ظالي واش من كلاس واتاني. والله لا قلت العمي ولا نقولو فيكم ولا إلا يا ظالي واش من كلاس واتاني. السلام عليكم. لله يا غزالي واش من كلاس واتاني، والله ما نقول العيب ولا نقولو فيكم. وعلاش يا غزالي والله شي في هاد الكلاس اللي واتاني. اش من كلاس واتاني، سمحتي فيا ورميتني. سمحتي فيا ورميتني، والله لا قلت العيب، والله لا قلت العيب ولا نقولو فيكم. ايوا الناس نتاع زمان دابا والله تتزبخ باباه. البنات دابا انا كيف بكادونا بالعافية. زمان زمان. البنات اليوم غادي نديرو الطاجين تاعنا بالخضره. عندنا الطاجين غادي نديروه بالخضره كما كتشوفوا، طاجين عادي. انا عندي الشيفرون والجعده، ياك الجعده كتقولوا لها؟ oui خيزو، الجعده القرعة الصغيرة، الفليفلات هادو ماشي حرارة حلوين، ومطيشه وبصله. غنديرو فيه طاجين عادي وبطاطا، نسينا بطاطا. وبطاطا غادي نعدلها، نسيتها غادي وبطاطا. دابا هنا عندي غادي نحط البصله نتاعي، غادي ندير فوقها اللحيمات كما كتشوفوا. بسيت واش شفتك ستيت وهادشي درناه غير شوية حيت الدراري ما غاديش ياكلوا شوية غير حنايا. الا كلاو شي بطاطا وصافي الدراري كنديروا شي حاجة اخرى. جبنا خالتي خدوج ديك الجنويه الكبيرة من هنا. باش نعطي لك؟ لا الخدميه، كتقولها الخدميه. ميري شنو؟ ماشي الخبيرة، الجنويه كبيرة بحال هكا. ها وفاطمة قريب عليها. ها صافي خالتي خدوج، غير اجي فاطمة قلتها لي. شكرا. كنقولوا الشفرة. الشفرة حيت تيقولوا الخدميه ولا الشلوح، حيت تيقولوا الشفرة والموس، كنقولوا الموس. الخدميه تيقولوا الخدميه. والطاجين تيبغي مطيشه، تيجي محمض، تيجي زوين. حنا راه غير جوج الناس اللي غناكلو هاد الطاجين هذا، ما درتش فيه اللحم بزاف. دابا غناخد شوية نتاع هذا نديرو هنا لتحت تاع معدنوس، وهنا غادي ندير شوية العطريه فوق هذا غير شوية، والشي الاخر غادي ندير شوية. السكنجبير هنا لتحت على اللحم وداك الشيء. درت السكنجبير، غندير شوية د الملحة كي كتلاحظوا، غير شوية شوية. النص غنديرو هنا لتحت فوق هذا، والنص عاوتاني غنديرو فوق الخضرة. شوية التحميره، شوية البزار، الفلفل الاسود، وهنايا شوية الخرقوم. شوية الخرقوم انا ما كنبغيش الخرقوم، غير على حساب ال couleur وصافي. الخرقوم في المرقه بزاف هو احسن من هذاك الملون. دابا غادي نجيب الخضرة نتاعي، غنتبعوا معنا البنات. البنات هانتوما كتشوفوا ملي درت العطريه نتاعنا وهذا في التحت، نتوما كيتابعتوا معايا. دابا هنا عندي العطريه، غادي ندير درت الخضرة نتاعي كلها اللي غادي نستعمل، غادي ندير فيها العطريه هنايا، غادي ندير التحميره والملحه على حسب الذوق، وشوية البزار وشوية السكينجبير. هانتوما كتشوفوا، وغادي ندير شوية الزيت باش غادي الزيت نيت اللي غادي ما غادي نديرش بلاتي الزيت، هذا هو الزيت اللي غادي نستعمله ودرتو هنايا. ودابا غادي نحرك هادشي مزيان كما كتشوفوا. شوفوا دابا غادي نحرك هادشي مزيان باش ياخذ شوية هذا، وغادي نحطو هنا مع الجناب. هادي مطيشه درتها لتحت حيت هي راه كتطلق المرقه، ما غاديش ندير الماء، هذا الطاجين بلا ماء غادي نديرو، ما فيهش الماء كما كتلاحظوا. غادي ندير بطاطات، ندير خيزو من هنا. هادو تندير الطويجين تاع موالي المربيع كيعجبني ناكل داك الطاجين في امور ربيعة، كيديروا بداك العنزي، تيديروا داك العنزي فيه تيكون غزال تبارك الله، كيديروا شوية اللحم ولكن داك الطاجين عرفتي كيجي غزال تبارك الله. ندير القريعات، تشوفوا القريعات نتاوعنا، القريعات صغيورين تاع الجرده، ما فيهم لا القري لا والو، تاع الجرده تاعي مازال كتولد، ما بقاش يكبروا بزاف حيت البرد الحال، قلت نستعملهم هكا طويجين. هنا عندي الفلفله، هو راه الخضرة زوينة، الانسان يدير شوية الخضرة راه زوينة، الواحد ياكل الخضرة هكايا. خالتي خدوج يلا واشنو وجدنا عاوتاني؟ ها كتغني لنا السعديه الجبلية، غني لنا السعديه الجبلية نشوف. السعودية الجبلية مترابق الشاشيه يا السعودية، لالي يا السعودية ويلالي السعودية الجبلية بترابق الشاشية يا السعودية. يا خالتي السعودية ويلالي السعودية الجبلية بالخدق محشية يا السعودية. تبارك الله على لاله خداج. ويلالي يا السعودية ويلالي السعودية الجبلية بالخدق محشية يا السعودية. يا خالتي خدوجية. هانتوما البنات هانتوما كتشوفوا ها هو الطاجين تاعنا كيستفتو. يا مشاهدين حنا معكم، هانتوما الطاجين كيستفتو. دوروا علينا وعلى راسنا، الله يحفظ لنا ولادها البالة، الله يحفظ لنا البالة. وهذه اللي شاطرة نديروها هنا فوق الطاجين يا ربي يا لي. هانتوما كتشوفوا. ودابا غادي نسد عليه، غادي نسد عليه وغادي نديرو يطيب، وغتابعونا تشوفوا ملي غيطيب. غادي تبقاي تهزي، غادي نهز المرقه وغادي نسقي كي كيتسقى الطاجين. تابعوا معنا كي كيتسقى الطاجين. شوف البنات ها هو الطاجين تاعنا هانتوما كتشوفوه، ها هو ردتو كيطيب. شتي المرقه كيطلقها الراس، والمرقه نتاعو ما درت لا ما لا والو، هانتوما كتشوفوا كيطلق. دابا هنا درت المقله نتاعي باش غادي ندير فيها واحد البريوات، البريوات غير بالخضره، parce que الدراري ما كيبغيوش ياكلوا لي هنا الخضرة نتاع الطاجين، وقلت علاش لا ما غاديش ندير لهم الخضرة وغادي نوكلها لهم بالسيف عليهم. هانتوما كتشوفوا باش غادي ياكلوها لي الطريقة. غادي ندير هنايا، درت في هاد المقله واخا قديمة شوية ماشي مشكل، درت الزيت باش غادي نقلي كلشي فيها هذا الشيء. غادي ندير هنايا الفلفله، الفلفله الحمراء والفلفله الخضراء، شوية الزيتون مقطع، معدنوس، وغادي ندير هاد البوطه نتاعي دابا هكا. وغادي ندير هاد، هانتوما تشوفوا عندي هادي باش نجرو. عندي هنا خيزو، غادي ندير حتى خيزو، هانتوما تشوفوا بحال هكا خيزو غادي نجرو مزيان هكايا. وخيزو راه غير تنقيسو هذا كيهبط. وعندي حتى القرعة، هانتوما كي كيجي البنات، هانتوما كتشوفوا كي كيجي حتى هو هاد خيزو. غادي غديروا نتوما شحال ما عندكم د الورقة، انا غادي نلوحو هنا. والقرعه حتى هي غادي ندير لها هكا، كنتوما كتشوفوا القرعة حتى هي عندي نتاع الجرده وغير كتضيع، ما كيبغيوش ياكلوا ليا الدراري. حتى هي غادي ندير لها هكا من بعد ما غسلتها ولا تقطعوها، لا ما عندكش هذا قطعوها طريفات صغار، حيت خيزو هكايا غير كيقيسوا الصهد كيطيب. انتما غتشوفوا تلاحظوا معايا. وتابعوا معنا البنات. البنات هانتوما كتشوفوا الطاجين تاعنا ها هو دار بزاف، ودار بزاف د المرقه. المرقه هي فين نقصتها، غادي نبقى نسقي بها حتى يشرب نتاعو كله. انا الخضرة نتاعي هانتوما كتشوفوا كي درتها، كي قطعتها، هانتوما كتشوفوا رقيقه، هانتوما كتشوفوا رقيقه كيبان لك شوفوا طيب كتبان، هانتوما كتبان رقيقه، هانتوما كتشوفوا رقيقه بزاف. بديك كنت كنجرو بها الخضرة، كنجرو به. غندير فيها شوية د البزار على حساب الذوق، على الدراري ما كيبغيوش البزار بزاف، والملحه. صافي هادشي اللي غندير فيها في les ingrédients والملحه. وبخي غادي ندير فيها الشعرية. نتوما كتشوفوا الشعرية الصينية اللي فزقتها غير بالماء دافي، وما تخليهاش بزاف حتى تولي كتلصق، حيت البنات بزاف كنشوفهم كيديروها تتبقى حتى تلصق. دابا ما غاديش نديرها انا هنا، غنخلي حتى طيب الخضرة تاعي غنشحرها، ومنين طيب الخضرة تاعي عاد غادي نلوح فوقها هذا ونشرك، حيت الا بقيتي كديرها كتبقى كتلصق، تتعطي واحد هذا شوية تتجي دايرة، كتجي غزاله هكا. ما تبقاوش ديروها بزاف والما طيب حتى تتعجن. انا نخليها هنا وغادي نحرك هادشي هذا نتاعي غير شوية، حيت راه دغيا غير تيقيسوا الصاد، حيت déjà راها مقطعه رقيقه بزاف. نحرك هادشي نتاعي. وعندي هنا الفرماج، الفرماج غنديرو حتى غنبغي نلوي، هانتوما تشوفوا الفرماج غندير شوية حتى غنبغي نلوي. والورقة خلاص بطبيعة الحال، الورقة اللي feuille de brick هانتوما كتشوفوا. تابعوا معنا البنات. الطاجين تاعنا ها هو كنسقيوه محدو، هو كيشرب وانا كنسقيه من هاد المرقه اللي نقص منه. هذا راه غير المرقه نتاع اللي كي قلت لكم، غير نتاع الخضرة، ما دايرة لا ما لا والو. كل نوبه كنسقيه شوية ونخليه عاوتاني يطبخ ونسقيه شوية، حيت هو كيشرب ديك المرقه نتاعو، وكتسوسي هنا على الخضرة كتشرب هي المرقه. هانتوما كتشوفوا على الماء هكا كله. وغادي نخلي هادشي اللي بقى عاوتاني حتى يزيد يشرب. وتابعوا معنا محدو هو كيطيب وحنا كنسقيو. هنا الخضرة نتاعي هانتوما كتشوفوا شتي كنبويله بزاف، وهو هبطات كلها. ما غاديش نخليوها طيب بزاف بزاف، حيت راه مازال غادي نديرهم في الفران ونطيبهم في الفران. ما غاديش نخليهم يطيبوا بزاف، شوية وغنطفي عليهم حتى يبرد، وغادي نعمروا الورقة نتاعنا. تابعوا معنا البنات. انا طفيت على الخضرة، طفيت على هاد الخضرة ولحت هاد الشعرية، انا كنشاركها معاها كتنسجم معاها. شتي هانتوما الخضرة راه ما كنخليهاش طيب بزاف حتى تخسر، هانتوما شتي طابت شوية صافي، باش ما تجيكش معجنه في وسط هذا. الا خليتها طابت بزاف راه ملي غديريها في وسط البريوات غتجي معجنه. هانتوما غير هكا، وهو بلا ما تصدعوا راسكم ولا تعذبوا راسكم هكا. هذا دابا الفرماج هو عندي، ولكن غنديرو حتى يبرد هادشي، حيت لا لحتيه دابا غادي يتكور في وسط هذا، غادي يتكور. دابا غادي ندير له هكا، وغنديرها في شي شبكة ولا باش تسقطر، باش لا فيها شي مرقه ولا شي حاجة تسقطر، ما تفزقناش الورقة نتاعنا. وتابعوا معايا. هو زدت الفرماج البنات عليه منين برد، انا زدت الفرماج هانتوما تشوفوا، زدت فوق الفرماج تا بردات لي الخضرة. ما ديروش بيه تكون سخونة حيت غي يتكور الفرماج، ما تقدريش تحركيه. ودابا غادي نبقى نلوي، ندير شوية نتاع على الجهد نتوما نتاعكم شحال بغيتو تعمروا هكا هكا. دائما تشدي الورقة من هنايا من هذا القنت باش تجيك مقنته. ودابا غادي يبقى لي هذا هنا. البنات اللي ما كيعرفوش يطويو البريوات ساهله، البنات المبتدئات ديري غير شوية البيض هنايا، البيض خلطت كلشي الصفر والبيض، وغادي ترديها هنايا. هانتي شتي كتلصق، وهذه اللي درتي غادي ترديها لتحت، هذيك الجهة اللي لاصقه رديها لتحت دائما. هانتوما تابعوا معنا نعاودوا واحدة اخرى. كتشدي الورقة هذه كتنيها هكا على جوج، المهم الورقة كتقطعها على النص. كتني هذه على جوج، وكتاخدي شوية نتاع الخضرة انت اللي راه غير الخضرة. علاش الواحد ديك الخضرة وداكشي كتبقى في الثلاجة، كاين اللي ما كيبغيش ياكلها كتبقى حتى لثالث السيمانة. هانتي كديري بحال un cornet هكا، وكتشدي هنا كتبركي عليها هنا وتطويها بصبعانك وتدخلي هذا. ها انت شتي حتى التالي هنايا كيبقى شايط لك هادي، ديري لها هكا البيض وطويها لهاد الجهة. ها ساهل، انت شتي كتجي ساهل. تابعوا معنا البنات، غندير لكم السيجار. اللي بغات دير السيجار، اللي ما عرفتش دير هكا وبغات دير السيجار، السيجار كتشدي هكا الورقة نتاعنا، ما غاديش تنيها، كدير فيها شوية هنا وكتجيبي هاد الجهة لهنا، وهذه عاوتاني كترديها لهنا هكا، وكتني كتشدي بصبعانك هنا، تبتي بصبعانك وكتبقاي تني. ها انت تشوف، لا بغيتي ديرهم كبار ديرهم كبار، بغيتي ديرهم صغار ديرهم صغار، mais السيجار هكايا حتى للتالي. هذه ساهله انت هكا، وديري عاوتاني البيض وتثبتي بها البيض ولا العجينة. لا ما بغيتيش ديري البيض، لا ما عندكش العجينة البيض ديري غير العجينة البنات، هو البيض كيجي من الاحسن. هانتو كتشوفوا، وتابعوا معنا البنات شوفوا النهاية، ما غاديش نطول الفيديو البنات. هانتوما كتشوفوا هو البريوات نتاعنا كي درناهم، باش درناهم غير في الفران، طايبين غير في الفران، دهنتهم شوية الزيت والزبده، شركتهم ودهنتهم. هانتوما كتشوفوا كيجيو مقرمشين، تيجيو غزالين، كيجيو مقرمشين غزالين. والطاجين تاعنا هو وجد الطويجين تاعنا، وانا وخالتي خدوج غادي نتبرعوا. هو الخبز نتاعي، عجنت الخبز تبارك الله. شوفوا هو الخبز نتاعنا كي داير، الخبز تبارك الله كي كيجي غزال. ودرنا طويجي، درنا غدا مغربي 100%. والخضره نتاعنا هي نفتها بعدا، الخضرة نتاعنا هي بعدا ما كتبقاش في الثلاجة كتخسر، غير كنلوحوها. وعلاش لا الانسان ما يستغش بحال هكا ويدير الحاجة. وانتوما وغدا بسيط، ما كاينش لا شيكي ولا حتى شي حاجة. نتوما ما كنبدل حتى شي حاجة في الحالة العادية نتاعي، انا هكا دائما ما كنزيدش شي حاجة ولا نكلف على راسي شي حاجة باش نوريكم داكشي اللي درت الغدا نتاعي ولا العشاء نتاعي اللي كنشترك معكم. و bye bye عليكم والسلام عليكم. قولي خالتي خدوج bye bye. bye bye عليكم المشاهدين. قولي لهم فرنساويه. Au revoir. Au revoir. Bonjour monsieur, madame. Ça va bien? Au revoir, au revoir. يعني bye bye عليكم، بسلامة ولا حلقة مقبلة إن شاء الله.